الو تبون، هذا الشعب راه مغبون. راكم مع ابراهيم زكروت، اللي عنده شي مشكل انا نريقلها، يعيط لي وانا نوصلها للسلطات. الو تبون. سيد الرئيس.